مسكين يعني الوليد راح ضحية هكاكا، مخي عملوا له l'acide في عينه، وصلنا حتى هذه الدرجة 2022، يعني شيء عيب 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 كبير. ضعف من دخالك كما يقول لك اليدين، يعني انا خمسة في اليدين لازم تحسبهم صحابه، لازم تحسبيهم. 1,7 مليار ظهر لي. نعاون انا وسي حبيت نعاون اخينا الجزائري والله العظيم، راح يعني ضحية هكا مسكين، يعني عينه مشات، surtout العينين، surtout العينين، صغير صغير كما ولادي، يعني ما الله يستر يا ربي. الحسد والغيرة اللي خلات اصحاب يكركروا صحابهم ويرشوه بماء فرق، لدرجة انه تتسبب له الحكاية في شبه عماء خلينا نقولوا. شنو رايك؟ رايي je suis contre. انا شوفي ما نعرفش نهضر، رايي يعني je suis contre هذا الشيء هذايا، مسكين يعني الوليد راح ضحية هكاكا، مخي عملوا له l'acide في عينه، وقال لك انا شفت les commentaires، قال لك encore نزيدوا نكملوا له العين الاخرى، قال لك مازالوا متحالفين يكملوا له العين الاخرى. يعني je suis contre الحق، يعني وصلنا حتى هذه الدرجة 2022، يعني شيء عيب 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 كبير. شنو رايك في الصحبة؟ شنو رايك في الغيرة تاع؟ انا الصحبة والغيرة il vaut mieux العبد ما يخالط ما والو، خاطر الغيرة بزاف، الغيرة بزاف، il vaut mieux العبد يجبد روحه. تعرف من دخالك كما يقول لك اليدين، يعني انا خمسة في اليدين لازم تحسبهم صحابه، لازم تحسبيهم، يعني بغض ياسر، صح بغض ياسر. خلينا نقولوا من الحاجة الباهية اللي نسمعوها كونه رينا برشا جزائريين تفاعلوا مع الحكاية بطريقة إيجابية، عملوا collecte، وصلوا لموا معناتها 1,7 مليار ظهر لي. نعاون انا وسي حبيت نعاون اخينا الجزائري والله العظيم، mais كنت في تونس هنا ما لقيتش كيف نبعث يعني بربي ان شاء الله يعني نجم نعاونوا انا وسي ان شاء الله. مازال الخير في الدنيا. مازال الخير في الدنيا، عندي ما شاء الله الامكانيات نجم نعاون، يعني خونا مسكين راح يعني ضحية هكا مسكين، يعني عينه مشات، surtout العينين، surtout العينين، صغير صغير كما ولادي، يعني ما الله يستر يا ربي. امين يا ربي، يعطيك الصحة ومرحبا. merci beaucoup ويعيشك. هاي مرحبا. مسكين يعني الوليد راح ضحية هكاكا، مخي عملوا له l'acide في عينه، وصلنا حتى هذه الدرجة 2022، يعني شيء عيب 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 كبير. ضعف من دخالك كما يقول لك اليدين، يعني انا خمسة في اليدين لازم تحسبهم صحابه، لازم تحسبيهم. 1,7 مليار ظهر لي. نعاون انا وسي حبيت نعاون اخينا الجزائري والله العظيم، راح يعني ضحية هكا مسكين، يعني عينه مشات، surtout العينين، surtout العينين، صغير صغير كما ولادي، يعني ما الله يستر يا ربي.